السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الورد والفل والياسمين على عيونكم يا أحلى متابعين في الدنيا. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة هنعرف مع بعض طريقة حلوة للبدنجان من غير دهون، زي ان انت تقدري ان انت تعمليه وجبة حلوة من غير دهون، غير الطريقة التقليدية اللي هو المقلي اللي احنا عارفينه. هنعمله النهاردة بطريقة حلوة جدا. والنهارده برضو البطاطس هنعملها بطريقة حلوة جدا، غير ان هي برضو بطاطس النوع اللي هو التقليدي اللي كلنا عارفينه، اللي هو الصوابع، اللي هي صوابع الشيبسي. هنعملها برضو النهارده بطريقة حلوة جدا جدا، وهتبقى برضو وجبة متكاملة عبارة عن بطاطس وبيض وشبت، وهنحط برضو جبنة. هتعرفوا الطريقة مع بعض. يلا كلنا نشوف ايه الطريقة مع بعض. بتمنى اللي اول مرة يشوف القناة ينزل يشترك بسرعة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وبتمنى كمان تحطوا لايك عشان كل الناس تستفيد من الطريقة دي. آه النهارده انا معايا البطاطس ده، انا قطعتها اهو، مقطعاها صوابع. بتقطعيها التقطيع اللي انت عايزاه، عايزه تقطعيها مكعبات، عايزه تقطعيها صوابع بالطريقه اللي انت تحبيها. ومعانا هنا البدنجان انا غسلاه وجاهز، يعني جاهز معايا للطبيخ. يلا بينا نشوف الطريقه. بسم الله الرحمن الرحيم. هستنى بس لما المية اللي فيهم تنشف، وهجهز معايا بقى هنا ايه البطاطس. هحط بس مادة دهنية بس، يعتبر ان هي ايه تبطين الحلل بس. يعتبر ان هو انا ببطن الحله بس، مش ان انا بحط اللي هو الزيت الكتير. طبعا انتوا عارفين اهو النقطه اللي انا حطيتها اهي. انتوا عارفين كلكم لو انتوا قليتوا البطاطس اللي هي الصوابع، بطاطس الشيبسي، طبعا كلكم عارفين بيبقى بتاخد قد ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنغطي عليه النار كده وهنهديه عشان على ما يتفقم عنه، ودي ما يبقاش دي كل الاكل. يعني اغلبيه الناس عارفه الطريقه دي اللي هي بنعمل بدنجان، يعني زي ما بنقول هنا كده بنطقطقه على جلد الحله. بس هي دي مش الطريقه الوحيده، هو لسه يخش كمان في مرحله تانية، لسه حاجه كمان هتخلي الطعم احسن واحلى ما يكون بس مستوي على جلد الحله. هنا طبعا بقى البطاطس هحط عليها ايه، هحط عليها الشبت، هنقطع عليها شبت كده يكون فريش. انا كنت جايبه شبت للمحشي، وسبت بقى ايه العود ده عشان يخلي لي البطاطس حلو. ولو في كمان عندك كرفس او اللي هي البقدونس بيبقى برضو بيخلي الطعم كمان خطير. انا طبعا ما هقلبش فيها كتير، هنبتدي نحط البهارات اللي هي البهارات العاديه الخالص اللي احنا بنحطها للبطاطس. انا هحط شويه اللي هو شويه الفلفل. انا بحط، في ناس ما بتحطش فلفل اسمر للبطاطس اللي هي
المخمورة دي، بس انا بحب احط كل انواع البهارات. البهارات برضو حلوة وبتحسن الطعم. دي ايه، هحط ده شوية كزبرة ناشف، وحاطة الكزبرة الخضراء. هحط كمان شوية كمون، الكمون بيخلي البطاطس برضو ايه، بخليها حلو كده. خلاص، لا لسه برضو، لسه معانا اللي هو التوم اهو، توم مهروس بشوية ملح. التوم اللي انت بتدقيه في الهون، اللي هو تفرميه في الهون، ما تقطعوش كده، بيبقى اللي بتفرم في الهون بيبقى احلى كتير، بيدي ريحه، بيخرج في الاكل وبيدي ريحه حلوه اهي كده. هي كده خلاص جهز. هسيبها بس لما ايه تستوى بقى ايه براحتها خالص. وهنا البدنجان برضه اهو، شايفين الجهه اللي احمرت كده دي اتلسعت اهي، شايفين اتلسعت ازاي. هسيبه بقى هدى عليه خالص، ويلا بينا ايه نجهز حاجات تانية. على ما دي لها تجهيزة تانية، دور تاني هتخش فيه، ودي لها برضو دور تاني هتدخل فيه. وهي دي اللي هو موضوع الفيديو بتاع النهارده. وهنا مش النهاية، قد تكون البداية. البيض هنا اهو، ودي المرحلة التانية بتاع البطاطس. وهنا ده بيكون برضو المرحلة التانية اللي هو التوم، المرحلة التانية بتاع الباذنجان. هنقطع الطماطم هنا اللي هي عبارة عن سلطة. وطبعا ما ينفعش ان انت تعصريه، احنا عايزينها سلطة زي ما بنعمل الفول اللي هو المدمس كده. قطعت هنا الطماطم اهو جهزتها. وتعالوا بقى ايه ان احنا نقطع. معايا قرن شطه جميل كده، هحطه برضو في البطاطس وفي ايه وفي البدنجان. وده طبعا اختياري للناس اللي بتحب الشطه او الناس اللي ما بتحبش الشطه. لو عايزه تحطي حاجه حاره في الاكل بتحطي، ما انتش عايزه فبتقدري ايه ان انت تستغني عن قرن الشطه ده. بس كفطار يعني هو كويس يفتح النفس. احط جزء هنا وجزء، واحط دول على البطاطس. احنا بقى دي جاهزه. تعالوا بقى نقطع اللي هو التوم ده. البطاطس هنا دخلت في السيه اهي، عايزه احطها بقى ايه، احط لها اللي هي رشه كده 7 بهارات بتخلي الطعم برضو اللي هو بتخلي الطعم حلو. اصلا دخلت في السيه اهي، شايفين ابتدت ان هي تسيح خالص في بعضها اهي. وطبعا الملح بتاعها ظبطته. ودي هنا برضو قرب ان هو ايه، شايفين قرب يستوى خالص.
البتنجان قرب يستوي، احنا هنسيبه برضو يكمل كده. عاملين قطع الثوم، كده التوم برضو جاهز اهو، والسلطه جاهزه. دول الاتنين هيبقوا للبدنجان. وهنا جبت ايه، جبت اللي هي اللي هي التيفال. واحلى حاجه دي انت تقدري تعملي فيها التيفال، يعني انصحك ان انت ما تعمليش الا في التيفال. هحط هنا شويه زيت، اللي هو يعتبر ان انت يعني بتفقشي بيضه عادي. يعني دول كده كده انت، يعني انت لو انت بتفقشي بيض، ما انت هتحط برضو ان انت يعني هتفقشي البيض في ايه، فاحنا هنفقشه في كده. حاول ان انا ابطنها الاول كلها كده. بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله. دول البطين اهو، هنحط عليهم شويه فلفل عشان الزفره برضو. وده على فكره بيض فراخ. هنحط برضو ايه اللي هو قطعه الجبنه، هنقطعها كده ايه حتت صغيره، بحيث ان هي برضو بتدي طعم. اغسل ايدي. طبعا مش هحط ملح، عشان احنا الجبنه هي فيها الملح. ثواني كده ما نبص على البدنجان، لان البدنجان ان هو ايه، شايفه ان هو ابتدى يتطبق. اول ما نخلص من البيض ان شاء الله نقوم رايحين مجهزين له على طول كمان. على فكره دلوقتي انا بعمل فطار، وممكن نفس تستخدموا الوجبات دي برضه ايه في العشاء، او في يوم يكون انت مثلا مش عايزه تطبخي، ممكن برضه تعملي الوجبات دي. خليت البيض يتنسج مع ايه، مع الجبنه كده. فرمت البيض حلو مع الجبنه. شايفين البيض مع الجبنه اهو. يلا بقى نجيب البطاطس. جبت البطاطس اهو، شايفين اتلسعت. بحاول ان انا ايه، ان انا ادخل البيض كله اللي انا رباه في ايه، في البطاطس. احط كمان بقيت كميه البطاطس اللي معايا.
اهو. يلا بينا بقى ايه نرفعه على النار. يلا نرفعه على النار كده ونشوف النتيجة هتطلع معانا عاملة ازاي. اهو. وهسيبه بقى كده لحد ايه اقول لكم. احنا هنشيل بقى دي، يعتبر الباذنجان اصلا ايه خلص. هنشيله ونحطه هنا اهي على العين دي عشان ما يقعش يعني. حاول ان انا اهدي عليه النار، مش هعليها يعني. شايفين اهو النار متوسطه عشان انا مش عايزه البيض يتحرق ولا البطاطس تتحرق. انا عايزاها تاخد ايه القرمشه، ارضيه قرمشه كده. ويلا بينا ايه نسيبه على النار. ويلا بينا نشوف الباذنجان. طبعا جهزنا حته الباذنجان، فاعمله بقى المره دي في هي الطاسه العاديه عادي مش مشكله. دول برضو اللي احنا هنشوح فيهم اللي هو التوم. نجيب بقى معلقه نضيفه. استنى بس لما الزيت ايه، حاولي ان انت برضو تبطني ايه الطاسه. عايزاه يحمر يبقى اصفر كده عشان يبقى ايه ريحته حلوه. معانا هنا ماسكاه في ايدي التانية ازاي عشان لما تصفر انزل عليها على طول بالطماطم. في ناس كتير ما بتحبش الباذنجان اللي احنا مقطعينه على في الحله ده، او اللي هو زي المسلوق، او اللي هو برضو مشوي في الفرن. فده اسهل طريقه ليه يعني. في ناس ما بتحبوش، انا ذات نفسي ما بحبوش ما حبتوش بالطريقه اللي هي المشويه او اللي هو على جلد الحله دي. ما حبتوش يعني صراحه. فحبيته بالطريقه دي، حسيت ان هي بتديله طعم احسن ونكهه كده. تحس ان انت ايه حاجه بتشجعك يعني، حاجه بتفتح نفسك كده على الاكل. حطيت فلفل وهحط برده شويه اللي هو الكمون. تعرفين بقى ايه هو في بقى طبعا الثوم. ونحط يعني حطيت كزبره وهحط كمون برده. وهدي بقى النار عشان عايزه الطماطم دي تستوى كده، تخدل كده، تستوى تهبط، تبقى تحس ان هي بقت صلصه. ساعه ما هي تبقى كده يلا ههدي على النار. ويلا نروح نشوف الباذنجان. معايا هنا بقى الباذنجان. احاول بقى اللي انا ايه اقشره. عايزه تسيب بعضه برضو يعني ايه تحط اهو. يعتبر ايه القشره بس. طبعا بقى سخن. يعني طبعا اللي عايز يسيبه بقشره يسيبه، بس انا مش بحبه بقشره برضه. حتى وانا بقليه ايام ما كان الزيت كتير يعني وكنا بنقلي وكده، ف
كنت بقشره برضو. شايفين لونها متحمر وتحفه ازاي. طبعا بقى انت لو عندك طحينه وعايزه تضيفيها عليه برضو ايه يبقى جميل برضو. وبقى البتنجان الصلصه بتاعتها ايه نشفت. نشفت احط عليها بس ايه معلقتين بس 3 ميه كده عشان لما نحط عليها البدنجان. ساعة ما بتستوي اصلا تلاقي البتنجان ساب القشر كده وعمل طبقة لوحده. شايفين الطبقة اللي تحت حمرا وبعيد برضو في نفس الوقت سخنة نار. اكملها بقى تقشير على قد ما اقدر. يعني ايه لو اتبقى فيها بعد قشرية كده ايه مش مشكلة. اهم حاجة ما تكونش القشرية ناشفة وتقف في الايه في البق وانت بتاكلي، لان بقى هي ايه بشمئز كده من الموضوع ده. انا حاولت يعني ايه ان انا شلت صراحه على قد ما اقدر، بس هو خلاص ما عادش يعني قدر يعني لو متفات بعد واحده زي دي مثلا يعني تحس ان هي مسلوقه مش القشر اللي هو الجاي. هنهرسه كده هرسا. يلا بينا بقى ايه نروح عند الصلصه. على فكره البطاطس اتعملت اهي، بس شلتها من على النار عشان عايزه اللي هي ايه عايزه تتقلب. ده البدنجان بقى دوقوه وادعوا لي. دوقوا البدنجان ده وجربوه كده الطريقه بتاعته وادعوا لي بقى. سيبهم بقى لحد ايه يستوي. البطاطس هي بقى هنضطر ان احنا ايه هنقلبها بقى ايه هنقلبها كده. قلبتها اهي شايفين.
طبعا بتهدي عليها النار عشان البطاطس اللي هو البيض جوه طبعا مستوي، وهكسرها معاكم النص وهتشوفوها برضو البيض عامل ازاي من جوه. طبعا ما اقولكوش برضو على الطعم بتاعها، برضو جربوه وقولوا لي برضو ايه رايكم فيه ايه. هنا برضو الباذنجان اهو. هو على فكره مجرد ان هو يتشوح بس ما بيطولش على النار، هو اصلا بيبقى اللي هو السميك. بس انا هرسه كويس لان الطبق ما كانش واخد. ما حطيناش الملح، ملاحظين احنا حطينا البهارات وما حطيناش الملح. الله تحفه. الملح طبعا الملح ده بقى انتي برضو حسب الرغبه، يعني انتي عايزه تعليه عايزه توطيه، دي حاجه ترجع. بس انا بس لما الملح اللي هو يدوب يشرب الملح بتاعه احنا كنا اصلا نسيناه يعني، بس معلش حطيناه. يعني لما انسى الملح احسن ما احط ملح زياده والحاجه تبوظ مني. كل مدى بقى الباذنجان بيسيح اصلا. هقرب لكم الكاميرا برضو. شايفين ده باذنجان. وجبه يعني يعتبر الوجبه اللي انا عاملاها النهارده فيها حديد والبروتين اللي هو الجبنه. يعني الباذنجان فيه حديد، وطبعا اللي هو الالياف بقى اللي هي الخضار اللي هو الثوم والطماطم اللي هو يعتبر خضار يعني، وبرده البطاطس نشويات، والبيض بروتين، والبيض كالسيوم، والجبنه بروتين. يعني يعتبر الوجبه اللي انا عاملاها النهارده وجبه متكامله. لسه في حاجه تانية برضه هعملها لكم تقدروا برضه ان انتوا تستفيدوا منها. هنا البطاطس الجميله. هنا برضه هعمل لكم حاجه تانية حلوه برضه. هنا شويه شوربه اهم، كنا طبخين فراخ وكان عندي شويه الشوربه دي، فهي طعمهم حلو، فانا قلت استفيد بيهم برضو ما ترموهمش. فاحنا قلنا نعمل عليهم شويه ملوخيه برضو شويه ملوخيه حلوين كده. الباذنجان كمان استوى اهو. يلا بينا نغرف الاكل على ما نلاقي الشوربه تغلي. هنا في الاول هنغرف اللي هو هنحط بسم الله. شايفين هوريكم برضو بالمعلقه. اهو هي كلها وهي طبعا كل حاجه جامده فيها، يعني كل حاجه مستويه لانها الله ما اقولكوش على جمالها وعلى ريحتها اصلا اللي طالعه. وهنا بقى برضو الباذنجان اهو.
برضو الملح بتاعهم بقى ايه، بقى تحفه صراحه. قطعنا التوم اهو عشان نشوف الملوخيه. هاتي يا اسراء كده الملوخيه. هنا الشوربه ابتدت تسخن، الشوربه غلت اهي. عايزه ملح طبعا. نحط الشوربه يعني الملح بتاع الشوربه ما يبقاش زي الملوخيه، يعني الملوخيه بتحتاج ملح اعلى مش الشوربه العاديه. نبقى ايه، هولع بقى على دول، على اللي هو التوم، عشان الملوخيه ما تغليش كتير وتسقط مني. مش عايزه الملوخيه ان هي ايه تقلب، بس برضو عايزه برضو معلقه لان ايه حاسه ان هي خفيفه. هطفع بقى عليها عشان زي ما قلت لكم انا مش عايزاها تسقط من الملوخيه ايه. خضرة وجميله ازاي، يعني احنا اصلا ايه بنشتريها من فلاحين. نص كيلو عندنا انا كنت شاريها ب50 جنيه، نص كيلو ب50 جنيه، الكيلو ب100 جنيه. طشة الملوخية. نحط بقى الاكل هنا. عملنا هنا بصله حطينا عليها خل وملح، وهنا بقى ايه بقيه الاكل اهو كله، بس ايه اللي هو الملوخيه. هنا بقى ايه الملوخيه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. شويه الشوربه بدل ما كانوا هيترموا دلوقتي اللي هم ايه طعمهم حلو برضو. وده فطار النهارده. بتمنى الطريقه اللي انا عملتها معاكم مع البدنجان والبطاطس تعجبكم، وبتمنى ان انتوا تجربوها وتقولوا رايكم في التعليقات، وبتمنى كمان ان انتوا تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتقفوا جنب كده في القناه. وبحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.